السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما كتشوفوا اليوم غادي نهضروا على هاد الدواء هذا بروموكسيل. هاد الدواء هذا رائع بالنسبة للأطفال اللي عندهم مشكل ديال الكحبة ما كتبغيش تزول ليهم، يعني كتجيهم هذيك الكحبة اللي خايبة، صدر عامر، كتلقى فيه التلخيمة، وهذا هو الحل ديالو. هذا بدون كحول ورائع وكيعطي المفعول ديالو من أول استعمال. هاد السيرو هذا أو هاد المحلول هذا فرائع، رائع عن تجربة. أنا أي دواء جربته كانت عنده فعالية رائعة. نحطه لكم في القناة، ضروري نحطه لكم في القناة. كما كتعرفوا هاد الفيديو هذا أو هاد السيرو هذا بروماكسول فهو ديال الأطفال، ماشي ديال الكبار، ديال الأطفال. هاد المحلول هذا أو هاد السيرو هذا فهو غني بخلاصة البروبوليس، وكذلك متكون من العسل، وكذلك كينظف الجهاز التنفسي وكيلين حتى الحلق. يعني فين كيكون عندك الحلق مجروح بالنسبة للطفل أو الطفلة كيكون عندها الحلق مجروح، فهذا زوين وما فيش الكحول نهائيًا على باقي يعني الأدوية الأخرى أو محلول المحاليل الأخرى. فهذا رائع بالنسبة للوليدات. أنا بنتي كانت عندها كحبة ما بغاش تفرق عليها، خصوصًا فين كتبغي تنعس، كتبقى تكحب حتى كتبغي تموت. ولكن من خديت له هاد السيرو هذا بروموكسول صراحةً رائع، رائع. بالنسبة للأطفال من عامين حتى ل5 سنين فكنعطيوهم معلقة صغيرة 3 المرات في اليوم، يعني قبل الأكل. وبالنسبة للأطفال اللي عندهم من 6 سنين حتى ل15 سنة كنعطيهم ملعقتين صغيرتين 3 ديال المرات في اليوم، يعني دائمًا قبل الأكل. ودائمًا أي دواء كتبغيو تاخدوه ضروري استشارة طبية، ويكون الطبيب هو اللي مخرّجو ليكم. عاد داك الساعة ممكن أنكم ديروهم للأطفال. غير هاد السيرو هذا راه خالي من الكحول، والمكونات ديالو جد طبيعية. كيما قلت لكم متكون من العسل، ومتكون من خلاصة بلا عفوًا بروبوليس، وكذلك المكونات ديالو نشيطة وطبيعية كتنظف الجهاز التنفسي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. بالنسبة للفيديو كان تكلمنا على هذا السيرو هذا ديال الأطفال لصالح الكحبة أو السعال الحاد. إلى اللقاء لفيديو آخر إن شاء الله.